ورحمة الله وبركاته. اليوم عروضنا انفجارية ان شاء الله الكل متابعين صفحتنا بتخفيض الاسعار والتنزيلات. اليوم وصلت لنا مدات فرو، وصلت لنا مدات 3D، وصلت لنا مدات حياكه اللي هي تركي شرط درجة اولى، والاسعار حطمناها وكسرناها ونزلناها لعيون متابعين صفحة مجمع سوبر ماركت الزهراء. 3 امتار يارده، 3 امتار يارده الزوج ب 15,000 دينار، الزوج 15,000 دينار. بالصلاة على محمد وآل محمد. عرض حصري وتنافسي، الكل أهلنا وكل متابعين صفحتنا، صفحة مجمع وسوبر ماركت الزهراء. 3 امتار ياردة اخواني، 3 امتار ياردة الزوج مالته ب 15,000 دينار فقط. الكل متابعين صفحة مجمع وسوبر ماركت الزهراء. هاي التخفيضات والتنزيلات حطمناها ونزلناها وخفضناها لعيونكم وعيون متابعتكم وعيون دعواتكم ومشاركاتكم وتعليقاتكم. الزوج ب 15,000 دينار. نجي العرض الاول هذا من هاي القطع الحلوة، الموكيت الفرو، هذا الموكيت الفرو. نجي العرض الثاني، نجي العرض الثاني الزوج 15,000 دينار، كذلك 3 امتار يارده، يتوفر به لونين، هذا لون وهذا اللون الثاني، يتوفر به لونين، هذا لون وهذا لون. قطعتين ب 15,000 دينار، 3 امتار يارده. شوفوا النقش مالته وشوفوا الحفرة مالته وحياك يا اخواني، باعله حياك، حاشه وشرشوبه ودرجة اولى. قطعتين ب 15,000 دينار، توصيلنا كل محافظات العراق متوفر. نجي العرض متر والطول 3 امتار ضبط 100%، الزوج 25,000 دينار، الزوج 25,000 دينار، 3 امتار كامل 100%. نجي هنا يتوفر به هذا لونين، هذا لون ويتوفر به هذا لون. 3 امتار حقيقي والعرض متر اخوان، 3 امتار ضبط، الزوج 25,000 دينار. هنا الزوج 35,000 دينار، 5 امتار يارده، الصافي مالته 4 امتار ضبط حقيقي 100%، يتوفر به هذا اللون ويتوفر به هذا اللون. 5 امتار يارده، 5 امتار يارده 35 الزوج اخوان، يتوفر به هذا نقشه ويتوفر به هاي نقشه ويتوفر به هاي النقشه. توصيلنا كل محافظات العراق متوفر. نجي العرض الاخير وتحطيم الاسعار مستمرين وتنزيل الاسعار مستمرين بها، الكل اهلنا وكل ناسنا وكل متابعين صفحة مجمع سوبر ماركت الزهراء. اليوم عندنا هذا العرض الحلو، الزوج 18,000 دينار، 3 امتار يارده اللي هو 3D، زوج 18,000 دينار 3D، 3 متر يارد اخوان، 3 متر يارد، الزوج ب 18,000 دينار والتوصيل كل محافظات العراق متوفر. بنفس الوقت متوفر الزوليه مالته اخوان، اللي يحب ياخذ الزوليه قياس 3 ب 2 ب 25,000 دينار، نفس النقشات ونفس الالوان هاي اللي جاي اعرض لك اياها. مده او ليان او زلة 3D، الزوج مالته ب 18,000 دينار فقط والتوصيل لكل محافظات العراق متوفر. الوان حلوة، الوان مرتبه، الوان راقية ومميزة. الكل متابعين صفحة مجمع وسوبر ماركت الزهراء. هذا العرض الحلو وهذا العرض التنافسي بتنزيل الاسعار وتخفيضها. الكل متابعين صفحة مجمع وسوبر ماركت الزهراء. الزوج 18,000 دينار وشوف النقشات بالصلاة على محمد وال محمد. طبعا المده او الزله او الليان الارضية مالته جلد اخوان، يعني ما راح يزلق عندك لا على السيراميك ولا على البورسلاين. قطعتين ب 18 والتوصيل لكل محافظات العراق متوفر، وعندنا عروض هواية مستمرين بتخفيض الاسعار وتنزيلها. ادخل على الصفحة راح تشاهد هواي عروض عندنا. سوي tag الاقرب صديق عندك وسوي مشاركة حتى كل ما ننشر شيء جديد راح يطلع عندك. ومستمرين بالتخفيضات والتنزيلات الكل اهلنا وناسنا الطيبين. عنواننا الديوانيه.